الشرفه، واحد النقطة مهمة انه ال tension راه ماشي دائما عندها علاقة بالماكله. واحد ال commentaire عجبني، انه بعض المرات في بعض المواقف كاين واحد المرة كتجيها ارتفاع الضغط معلوم. نعطيكم على سبيل المثال، كاين بزاف د الناس كيجيو عندنا في السبيطار حيت كيشوف بلوزة بيضاء كيطلع له ال tension، كتسمى effet blouse blanche. يعني كاين في العلم انه راه ماشي لا جيت مرة واحدة طلع لي ال tension يعني راه فيا ال tension. راه كاين بروتوكول كيفاش كنقولوا ان هذا الانسان فيه ال tension. ال tension ما كتجيش تتعبر من بعد ما كتكون طلعتي من الدروج، من بعد ما كتكون درتي الرياضه، من بعد ما كتكون شربتي قهوة او لا كميتي كارو او لا درتي واحد العدد الامور. خص الانسان كيكون تهدان نص ساعه، كتشد في ال bras اليمين ومن بعد في ال bras اليسار وكذا. واللي عنده في حاله شكينا كنقدر واحد يبقى شاد ال tension 24 ساعه، d'accord، كتسمى Holter tensiomètre، فهمتي؟ باش نتفاهموا.